جاري، الطرق، النظافة، نعم. الحدائق، المتنزهات، التصميم الأساسي لبغداد. فإحنا الآن بدنا نقوم عدة وزارات في بغداد. طيب أستاذ حكيم، أخذ اتصال أبو أحمد أعتقد. عماد من بغداد من مدينة الصدر. أهلا بك يا عماد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، يا كل الهلا بك. أختي الفاضلة، شكرا لهذا برنامجكم وشكرا للضيف اللي جاي ويانا. أستاذ حكيم عبد الزهرة، على هاي الفرصة حتى نعطيكم رأينا. نعم تفضل. أنا من بغداد مدينة الصدر، منطقة الحميدية. أهلا وسهلا. منطقة الحميدية بعد السدة تصير. احنا كما وعدنا أمين بغداد بأن هاي المنطقة تتبلط ويصير بها مي وكهرباء. هذا من اللي وعدكم؟ الأمين الحالي ولا الأمين السابق؟ لا علي التميمي. علي التميمي محافظ بغداد؟ محافظ بغداد، والامين اللي اجى وياه زاره، ما اعرف انا الامين شو اسمه، بس هو زاره وجا وطلعوا على المنطقه هو بنفسه وطلعوه بالتلفزيون، واحنا حكينا له المعاناه مالتنا مال هاي المنطقه. لحد الان المي ماكو، كهرباء ماكو، تبليط ماكو. يعني منطقه الحميديه ناس عايشه هيك لله ما الدوله لا مساعده لا محافظه لا امانه بغداد. وما والمي صالح للشرب شلون يمكم عماد؟ نعم عماد، نعم المي صالح للشرب شلون يمكم؟ تعبان المي، ماكو مي، مو صالح للشرب نهائيا، يعني حتى يطلع فيه مرات زنجار. نعم. كل الناس تعرف وتدرك هذا الموضوع. أنا أشكرك. كهرباء خلف الله على الناس ساحبه هيك تشطل، يعني الناس تشطل من هو يعني عماد، يعني احنا هذا نحكي عن التجاوزات من قبل المواطن، يعني احنا حتى نذب المسؤوليه كامله على الحكومه وعلى الجهات المسؤوله. من اولويات المواطن انه ما يتجاوز على حقوق غيره حتى لا تصير مشكله بعد ما تنحل، يعني هذا اهم نقطه احنا نحاول نعالجها. اصلا اختي الفاضله، احنا اصلا منطقه مو تجاوز، وكهرباء ما عندنا، منين نجيب؟ يعني ناس اكثر من 12,000 عائله ساكنه هنا. لما يعني ما منين نجيب كهرباء؟ منين؟ لا كيبلات لا محولات. يعني الناس قاعد تشتغل على جهودها الذاتيه. الناس تجيب محولات ومولدات على جهودها الذاتيه، خلف الله عنهم. بس الدوله ما قاعده تساعدنا ابدا، لا بمي لا بمشروع تبليط. هسه التبليط هذا يعني احنا الناس وين وصلت؟ العالم وين وصلت واحنا تبليط ما عندنا تبليط. يعني الفروع بعد ترابطينا ذاك اليوم مطرت، والله العظيم بهذله، يعني بهذله. تعالوا شوفوها. يعني معقوله محافظ بغداد او امين بغداد او الاستاذ الفاضل اللي ويانا يعني ما يدرك هاي الحاله؟ ما يشوفون 12,000 عائله قاعده منطقه الحميديه ما يدرون بها وما يعرفونها؟ عماد، أنا أشكر اتصالك. خلينا نسمع تعقيب الأستاذ حكيم عن موضوع منطقة الحميدية. أنا أشكرك عماد. أنا أشكر الأخ عماد، بس عليهم يعني أن يكون الأمور واضحة عندهم. يعني أنا أقول كلمة واحدة: كل المناطق خلف السدة باستثناء حي طارق تابع لأمانة بغداد، البقية الأحياء كلها مو تابعة لأمانة بغداد. المن تابعة؟ للمحافظة. فهو من الأخ ذكر الأستاذ علي التميمي، يعني يعرف معناه تابعة للمحافظة. فإحنا خلي الأمور تطرح أمامي حتى نجاوب عليها، تخص يعني الأمانة، هاي مسؤوليتنا. أما خارج الأمانة الحقيقة مو مسؤوليتنا. طيب يعني احنا مسؤوليتنا من هاي الجهة، من جهة مدينة الصدر. حي طارق جزء من مدينة الصدر، يعني الحميدية بهالحالة تابعة لمحافظة بغداد. نعم تابعة للمحافظة. وعندنا مناطق 7 قصور تابعة لنا. نعم. حتى لا واحد يقول لي انت قلت السدة الحد الفاصل، لا انا اقصد من جهة مدينة الصدر. نعم. اما جهة حي 7 قصور وذيك المناطق تابعة لنا. طيب استاذ حكيم، نرجع لنقطة حوارنا اللي هي مشروع ماء رصاف الكبير. يعني اكو مشروع اخر ايضا عانى من التلكؤ اللي هو مشروع قناة الجيش. تعرف انه هذا المشروع يعني صار له كذا سنة، وايضا الخطة مالته انه تكون بجانبي حدائق غناء. وايضا ما قدرت اكمل سؤالي. عندنا اتصال ابو حسين من بغداد.